هيدي هي اول شي. هيدي فيش الكهرباء من هون. هيدي عطرمة الماي. هيدي على الراديتور. هيدي برموا بالسيستم، يعني هدول مشان يبرموا بالسيستم، يعني شوفاج تيربو شي المي الباقي. هيدا على الراديتور. الراديتور هون جوا ترموستات. نسحب هيدا القفل. هيدا قفله نسحبه بيطلع. هون ما في شي بس الطنبوسكة بس طرمبة الماي. هيدا بعد فيه. هيدا النبريز. منطقة بين 6 خيوطين. كيني التليفون. هات هاي. هيدا هو. هيدا آخر واحد. هيدا يطلع معنا. في هون في شي نفكه. هيدي هيدا الترموستات ما بينفك إلا كله مع بعض، يعني ما هيدي كتلة وحدة. هون في برغي للتثبيت، هون في برغي للتثبيت، ما في غيره. هيك بيطلع معنا آخر شي. هيدا الشي بنسحبه من طرمبة الماي، بيطلع هيك معنا بعد ما نكون فكيناها. هيدا البرغي، هيدا البرغي هون بيطلع معنا هيك، يعني في شوية صعوبة بس بالنهاية يعني بس تعرف الطريقة الصحيحة فيك تفكه. هيدا هو. هلا نسحبه.